عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم مع امينه 55. خوتي كتشوفوا هذا المنزل هذا راه هو آيل للسقوط، كاتبين عليه هنا ممنوع، يعني ممنوع الوقوف والتوقف لان الامور خطيرة بزاف. دابا هنا كيبغيو يخرجوا الناس الجنائز ديالهم ما كيقدروش يخرجوا المريض، ما يقدروش. الدار آيلة للسقوط من زمان، عملوا لها هاد العواد بيدهم بداو كيرشاو ومربوطين داكشي عشوائي تماما. فدابا حنا من هنا خوتي خواتاتي كناديو وكنعيطوا وكنغوتوا وكنطلبوا من المسؤولين يشوفوا لنا حل هاد الدار، يهدموها ما تبقاش هنا. هي اصلا شوف الزنقة اللي كاينه هنايا راه زنيقه واحدة، زنيقه واحد ما تقدر تخرج منها لا جنائز لا مرضى لا ناس عجازه لا حتى شي حاجة، كلشي كيتعذب هنا. الدار هادي خصها تطيح اخوتي، الدار هادي المسؤولين الله يجازيكم بخير، عينا نصردو عينا ما نهدكو، عينا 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 ما ناديوكم، الله يخليكم. الدار خطر كخصها تحيد من هنايا ما تبقاش هنا. العيال الصغار كيدوزو من المدرسة كيكونوا العواول خارج من المدارس وداكشي ما كيعرفوا والو. هنا حي هذا شوف رقيق، حي زنيقه واحد مسميه كانت قبل ملي كانت هاد الضربة صحيحه، ودابا ها انت كتشوف في هاد الزنيقه ما يمكن يدوز منها حتى واحد، خطر ما كيدوزو الناس اذا دازت من تما خطر، جا المحمل ما كيدوزش من تما، المريض بالكروسه، الناس العجزة، الناس اللي مرض، الناس المعوقين، اصحاب الهمم. فلهذا خوتي خواتاتي كنتمناو الصوت ديالنا يوصل للمسؤولين يحيدوا علينا هاد الكارثة هادي. هادي راهي كارثة انسانيه، هادي في اي وقت يمكن تاخذ معها ارواح بريئة بريئة تماما. الله يجازيكم بخير. شوفوا من حالنا ومن هاد الدار اللي ماش تعمل شي كوارث كبيرة، كارثة عظمى غتوقع هنايا سبه ديال المسؤولين وتهاون المسؤولين في هذا الموضوع هذا. علاش ما يجيوش يهدموها؟ نهار يومين تكون مهدمه الدار هذه. الدار هذه ما ظهر عندها حتى واحد، لا مالي ما واخا حتى الا بان شي حد، هي انا كيجيني اصلا بعدا حتى البني ديالها الهندسة ديالو راهو ماشي طبيعية، لان جات في الوسط ديال الشارع، كاين شارع راه هو تما فين كيدوزو الناس تحت ديك اللوح وهذاك خطر، وكاين هادي زنيقه واحد ما كيدوز منها حد لانها ما كتسعش حتى شي حاجة، وزادوا شدوها وكرفوها بديك اللواح. فالدنيا هنايا عندنا في هذا الحي هذا اللي هو حي عامر وفيه السوق كيعمر، يعني كيعمر بزاف بالناس وكيعمر بزاف بالاطفال. الحي درادب هذا حي درادب عامر اخوتي ايها المسؤولين، عامر بالناس الدراوش، الناس مساكن اللي ما قادين يعملوا حتى شي حاجة. فهاد الناس صحابها توفاو رحمهم الله. اجيو خوتي المسؤولين سردونا هنا كاملة غير واحد الطراكس والخدامه ويطيحوها ومريضنا ما عليه بس. هذا هو خوتي كان النداء ديالي للمسؤولين، الله يخليكم، واللي عنده مسؤولية على هادشي هذا، راه الارواح اللي غتزهق هنايا غتكون في ذمه هؤلاء المسؤولين اللي هما كيتخاذلوا باش مخليين هاد الدار طيح. راه حرام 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 وبصمه عار على هؤلاء الناس اللي ما كتعملش شغلهم. كاين الناس اللي كتعمل الشغل ديالها والخدمة ديالها، وكاين الناس اللي كتهاون. دابا منزل بحال هذا يومين يكون طيح والارض مساوية وزال الخطر. كنتمناو من المسؤولين باش يسمعوا هذا النداء الالف، هذا النداء الالف كنتمناو باش يسمعوه.